ركز معايا دقيقة علشان دلوقتي هديك كبسولة فيها معلومة هتأثر عليك كتير أوي في تعاملاتك مع الحريم، وهتجاوب على سؤال بتسأله لنفسك كتير أما تروح تلغي واحدة وتلاقي النتيجة مش اللي كان نفسك فيها. إيه اللي كان ناقص أعمله؟ معلومة هتحداك تكون سمعتها قبل كده أونلاين أو أوفلاين أو حتى من ست، لأن الست نفسها ما تعرفش اللي هقولهولك ده لأنها بتمارسه بشكل فطري وطبيعي، هي حتى ما بتلاحظوش لكن بتعمله وتعتمد نتائجه. وسامعك اللي بتقول لي يا عم طولت في المقدمة، انجز وخلصنا. بس خليني اقول لك ان المقدمة دي لسبب مهم جدا هتعرفه في اخر الفيديو. نخش في الموضوع. لما بتكون في خطر او في اي موقف فيه قلق بشكل ما او موقف انت مش على راحتك فيه، بتلاقي قلبك بيدق جامد ونفسك بيضيق. صح. ولما بتكون مع صحابك او مستقنيص على السرير الدنيا بتبقى عادي ونفسك منتظم ومرتاح من جواك. صح برضه صح. ايقاع تنفسك اللي محدش حاسس بيه غيرك، ضربات قلبك المتسارعة اللي محدش سامعها غيرك، الست قادرة تكشفهم بطرف عينيها في لمح البصر. يعني لو انت رحت تلغي مزة وانت في الحالة الاولى وهي حست بالموضوع ده مهما كان طفيف، ده بيولد عندها نفور منك لانه بيترجم لعدة اشكال حسب مرجعيتها الثقافية والمجتمعية، زي انك راجل خام واول مرة تلغي مزة، او انك شخص غير واثق في نفسه، او انك خايف من رفضها ليك، وحاجات تانية كتير. كل دي نقط بتخلي البنت او الست تشوفك في مرتبة اقل من انها تفتح لك الباب او تتعرف عليك. وعلى فكرة البنت قادرة تكشف الموضوع ده حتى لو بتكلمها في الفون، لان حالة عدم انتظام تنفسك دي بتؤدي الى حدوث رعشة في صوتك، ومهما كانت طفيفة الجهاز العصبي لدى الانثى هيربطها بشكل انت ما تقدرش تتخيل سرعة. تمام لحد كده؟ تمام. دلوقتي يطلع واحد يقول لي طب يا كولونيل انا فعلا عندي الموضوع ده، ممكن اعالجه ازاي؟ هقول لك الحل بسيط جدا، انك تفهم جهازك العصبي في المواقف اللي زي دي انك في وضع طبيعي جدا ومفيش اي خطر وتصرف عادي. وعشان تفهم جهازك العصبي الكلام ده تعمل الاتي في اي مكان تجمعات، خصوصا لو في حريم زي المحاضرة او الشغل او حتى في الشارع. ما عليك سوى انك تحول انتباهك لتنفسك، تاخد نفس بطيء وانت بتعد 5 وتحبسه لعدتين وتخرجه ببطء وتعيد الموضوع ده كذا مرة. ساعتها هتحس انك مسترخي بشكل غير طبيعي، لان تدفق الاكسجين بزيادة للمخ بيقول له كل حاجة تمام يا معلم والامور تسير على ما يرام. مش عايزين ردود افعال منيلة شبهك وبس كده. اما عن المقدمة الطويلة اللي قلت لك هقول لك سببها في اخر الفيديو، فعشان اكون صريح معاك انا قلت لك كده عشان تكمل الفيديو لحد اخره. عليك واحد، سلام.